Salam les amis, j'espère que vous allez bien. اليوم راح نديرو le troisième chapitre في la microbiologie اللي هو la croissance bactérienne. واش معناتها une croissance bactérienne? Une croissance bactérienne, c'est une augmentation du nombre d'individus. معناتها c'est la multiplication d'une cellule ou d'une bactérie précis. Par exemple, عندنا une cellule في 20 minutes تولي deux cellules في. هذه هي اللي نسموها la multiplication ولا نقدروا نسموها ثاني la croissance bactérienne. Parallèlement, واش يكون عندنا appauvrissement في le milieu les nutriments bien sûr et enrichissement des déchets. Donc, راح نروحو نعرفو le mesure de la croissance bactérienne. Le mesure de la croissance bactérienne عندها راح نحسبو التكاثر هذايا نحسبوه وشنو هو. La mesure de croissance bactérienne واش فيها mesure de nombre de cellules معناتها نحسبو شحال عندنا من nombre de cellules وعندنا نحسبوا لو ميزور دو لا ماس معناتها نحسبوا شحال الكتله تاع هاد لي سيلول. دوك نعرفوا واش نديروا في كل وحده فيهم. D'abord, le mesure de la croissance, les mesure de nombre de cellules ou le mesure de la masse. عندنا le mesure de la croissance هذايا il est observé en deux milieux. معناتها نقدروا نستعملوه نقدروا نحسبوه في le milieu solide ولا le milieu liquide. Le solide نحسبوه après un ensemencement sur la surface. معناتها عندنا نحسبوا شحال عندنا من سيلول après 24 heures ونحسبوا ثاني نقدروا نحسبوا les colonies. وفي le milieu liquide mesure des bactéries par unité de volume. نحسبوا هاد les bactéries بl'unité de volume. نروحوا la première le premier mesure. Le premier mesure هذا c'est le mesure de nombre de cellules. نحسبوا شحال عندنا من cellules. واش معناتها c'est déterminer le nombre de bactéries par unité de volume. نحسبوا شحال عندنا من bactéries. واش نستعملوه فيه la lecture au microscope معناتها la méthode directe. نحكموا لا بواط دو بيتري ولا هذيك الحاجه اللي راهم فوقها لي بكتيريا ونحطوها تحت الميكروسكوب ونحسبوا ديريكت. on compte les cellules mortes et vivants معناتها هنا ما نقدروش نعرفوا سوا مور ولا فيفون نحسبوهم كاع كيف عندنا هنا on compte les cellules mortes et vivants sous le microscope. الحاجه المليحه في الليكتور دو au microscope elle est facile معناتها تمتم نرياليزيوها والحاجه اللي ماشي مليحه في لا ليكتور سور لو ميكروسكوب سي كو ما نقدروش نعرفوا لي سيلول لي مور لي فيفون نحسبوهم ديريكت على ضربه. من بعد عندنا دينومبرومون دي سيلول ابري كولتور. هاد الخطره ما نحسبوش لي سيلول مي نخليوهم حتى يديروا لنا دي كولوني ونحسبوا لي كولوني. هنا الحاجه المليحه فيها سي كو نعرفوا لي سيلول فيفون برك نحسبوا لي كولوني غير تاع لي سيلول فيفون خاطش لي سيلول مور ما يديرولكش دي كولوني. هذه هي الحاجه المليحه في الدينومبرومون دي cellules après la culture. La lecture en boîte de Petri bien sûr نديروها ومن بعد نحسبوا لي كولوني. Elle est donnée par unité formant une colonie UFC. L'unité تاعها c'est UFC. هذا هو le dénombrement تاع les cellules و dénombrement تاع les cultures ولا après culture ولا تاع les colonies. كملنا le mesure de nombre de cellules. دوكا نروحوا le mesure de la masse. Le mesure de la masse كيفاش نعرفوه عندنا détermination de poids sec معناتها نحسبوا الوزن الصافي تاع هاد لي بكتيري. واش يكون عندنا un volume fixe نديروا له centrifugation بعدك نديروا له filtration يخرجوا لنا دي بكتيري. هذيك لي بكتيري نكرطوهم معناتها ريكولتي نحوهم ومن بعدك نديروا لهم lavage soigneux نديروا له من بعدك ديساشمون. هذاك ديساشمون نحسبوه ولا نقيسوه ولا نوزنوه ويخرج لنا بالغرام دو لا ماتيير gramme de la matière sec par litre.
عندنا اون اوتر تكنيك باش نحسبوا لا ماس هو لو ميزور دو تروبل نسموها هذه سي اون ميثود او شوا لا ميثود هذه نسموها ميثود اوبتيك ابلي نسموها اوباسيمتري هذه تعتمد على واحد لاباغاي هاد لاباغاي فيها اون سورس لومينوز درنا الضو يجوز على اون لونتي ولونتي تجوز على ان كوب والكوب يضرب في هذيك كيما نقولوا هذيك الشاشه والشاشه هذيك تخرج لنا لا ليكتور تحسب لنا ديريكتومون لا ماس تاع لي بكتيري عندنا هاد لا ماشين تخدم بهاد لا لوا اللي هي ا سي لابسوربونس بالدي او بالدونسيتي اوبتيك عندنا لوغ تاع الاي زيرو اللي هي انتنسيتي دو لوميير انسيدونت وعندنا اي تي هي انتنسيتي دو لوميير ترانسمي معناتها هذه انسيدون اللي تدخل وهذه ترانسمي اللي تخرج من لا كوب est égal K c'est le coefficient d'absorption اللي هو ثابت 6500 انغستروم وعندنا la longueur de la cuve هي L وعندنا C la concentration تاع هاد لي سيلول هادو اذا قالنا احسبوا بهاد لا لوا راح يمدوا لكم هادو كامل يمدوه لكم حنا نعاودوا ديريكت ونحسبوا هاد لا ميثود تعتمد elle est basée sur la proportion de la lumière qui peuvent observer qui peuvent absorber une bactérie معناتها شحال لا كونتيتي تاع لا لوميير اللي تقدر تابسوربيها هذيك لا بكتيري اللي راهي عندنا مور ما درنا ليتود كنا في ليتود ولا الميزور كنا نديرو في الميزور دو لا كرواسونس كيما نقولوا كنا نديرو حسابات كيما نقولوا بالماتيريال وبعينينا في الميزور تاع الكرواسونس نقدروا قلنا نحسبوا ميزور نحسبوا لو نومبر تاع لي بكتيري سواء نحسبوا لا ليكتور سور لو ميكروسكوب سواء نحسبوا لو نومبر تاع لي كولوني هذا في الميزور دو لا ميزور دو سيلول عندنا الميزور الاخر هو لو ميزور دو لا ماس هذه واش نقدروا نحسبوا فيها نقدروا نحسبوا لو بوا سيك تاع لي كولوني ولا لي بكتيري نحسبوا اون اوتر ميثود اللي هي لا ميزور دو تروبل دوكا راح نديروا اون ايتود سينيتيك واش معناتها ايتود سينيتيك دو لا كرواسونس بكتيريان معناتها ماتيماتيكمون ما نحكموش كيما من قبيله كنا نحكموا بواط دو بيتري ونحسبوا دوكا راح نحسبوا ماتيماتيكمون واش عندنا لا كونستانت دو لا كرواسونس لا كونستانت هذه تاع لا كرواسونس هو الثابت تاع لا مولتيبليكاسيون تاع لي سيلول وشنو هو واش فيه لو طون دو جينيراسيون معناتها الزمن شحال يستغرق كل جيل لا جينيراسيون وشنو هي لا جينيراسيون تبدا تحسب من لا سيلول مير حتى تعطينا لي سيلول في هذه نسموها لا جينيراسيون لا سيلول مير هذيك سي لا بروميير جينيراسيون ولا سيلول في سي لا دوزيام جينيراسيون هاد لو طون دو جينيراسيون الرمز تاعو جي سي لو طون انتر دو ديفيزيون سكسيسيف معناتها لا سيلول مير تديفيزا تعطيك دو سيلول في سيلول في ديفيزا تعطيك دوطر سيلول لو طون انتر لا ديفيزيون تاع سيلول مير و لي سيلول في هذاك هو نسموه لا جينيراسيون هذا لو طون دو جينيراسيون سي جي واش ايتيغال لو تي على ان تي سي لو طون و ان سي لو nombre de cellules. عندنا حاجه واحده اخرى في لي كونستانت تاع لا كرواسونس لو تو دو كرواسونس وشنو هو لو تو دو كرواسونس لو تو دو كرواسونس هو لو نومبر دو ديفيزيون بار اونيتي دو طون معناتها شحال من مره صرات لنا لا ديفيزيون كيفاش نعرفوا هو لو نومبر تاع لي سيلول اللي يكونوا عندنا على لو طون اللي رانا نحسبوا عليه كان نجيو نشوفوا هذا القانون هو المقلوب تاع هذا معناتها نقدروا نقولوا بلي جي هو 1 على او دوكا نروحوا اكسبرسيون ماتيماتيك دو لا كرواسونس هنا كنا نديروا الكونستون برك ماتيماتيكمون دوكا راح نمثلوه بان كورب عندنا دو كا سوا لي بكتيري كامل يكون عندهم لو ميم اج
soit la culture soit les bactéries ما عندهمش le même âge. نهار les bactéries يكونوا عندهم le même âge la culture هذيك نسموها synchrone. نهار la culture ما تكونش عندها le même âge les bactéries هذوك نسموهم asynchrone. هذه تكون une augmentation continue. دوك نوريها لكم في لاكو. فوالا هاي ليك نهار تكون asynchrone معناتها لي بكتيري كونتينيو من n est égal à 0 مع لو طون تقعد غير تكمل ما تحبسش. وعندنا لي بكتيري النهار يكونوا عندهم لو ميم اج يكونوا سينكرون معناتها يتطوروا سيغتان مومون يولوا ستابل معناتها يولي عندهم كامل لو ميم اج. هذه هي اذا مدنا هاد لا كورب نسموها لا كورب دو لا كرواسونس سينكرون و اسينكرون. اذا قالوا لنا احسبوا كاش حاجه عندنا u هذا وشنو هو u est égal log n moins log n0 على le temps fois log 2. هذا هو القانون اللي خرجناه من هاد العفايس هادو ما تكسروش راسكم بزاف بهم. هذا هو القانون تاع الصح. اذا عطاونا هاد لا كورب وقالوا لنا احسبوا لو تو دو كرواسونس لو تو دو كرواسونس هو log n معناتها نخيروا n يعطوه لنا ولوج ان زيرو هو هذا نجيبوه منا نحسبوا شحال كانت القيمه تاع لي بكتيري هنايا. لو طون نحسبوا هنايا هاوليك لو طون نجيبوه من لو طابلو ونحسبوا لو لوج 2 لوج 2 ومن بعد نعوضوا كامل ونحسبوا لو تو دو كرواسونس. هادو ما جينيرالمون يمدونا ان طابلو حنا نخرجوا منه. دوكا لا تروازيام كورب هي لا كورب دو كرواسونس. لا كورب دو كرواسونس واش عندنا فيها؟ عندنا لو نومبر دو سيلول فيفونت على لو طون معناتها شحال عندنا من سيلول لوغمونطاسيون تاع لو نومبر دو سيلول بارابور او طون. واش عندنا باغ اكزومبل كان نحطو اون بكتيري نديروها في اون بواط دو بيتري ونبداو نعسو فيها راح نورماركيو باللي عندها 5 لي فاز باش تاع لا في ديالها. لا فاز الاولى نسموها لا فاز لاتونس. لا فاز لاتونس وشنو هي؟ سي اون فاز دادابتاسيون تاع هاد لا بكتيري aux échanges d'un milieu donné. معناتها هذيك لا بكتيري تكون في ان ميليو سا ديبون اذا كان ريش بلي نوتريمون ولا بوفر بلي نوتريمون. المهم ما يهمنيش نحطها في هاد لا بواط دو بيتري اللي فيها ان ميليو دو كولتور. هاد لو ميليو دو كولتور ما راحش تبدا تخدم منه ولا تستهلك منه لي نوتريمون ديريكتومون. واش راح تبدا دير؟ راح دير اون فاز لاتونس سي اون فاز دادابتاسيون تبدا تتعرف على هاد على هاد لو ميليو. هاد لادابتاسيون elle dépend de quoi؟ elle dépend من elle dépend بهاد elle dépend de هاد العفايس. وشنو هما؟ عندنا لو جيرم étudié. لو جيرم étudié معناتها لو تيب تاع هاد لي بكتيري كابابل يكونوا دي بكتيري تمتم يتادابتاو مع لي ميليو كابابل لا. elle dépend aussi من لاج تاع لي بكتيري. لي بكتيري جون ولي بكتيري اجي ماشي كيف جون تمتم يتادابتاو مع لو ميليو. لي بكتيري اجي لا ياخذوا وقت. ou la composition du milieu اذا كان الميليو هذا معقد ولا ميليو سامبل فيه لا باز برك. اذا كان ميليو معقد راح تاخذ وقت لا بكتيري باش تتادابتا. بصح اذا كان سهل تمتم تتادابتا وتبدا لا ديفيزيون. معناتها هذا راح تاخذ لا بكتيري ان طون دوني نسموه لا فاز دو لاتونس تصرا فيه لادابتاسيون او ميليو. ومن بعد راح تبدا لنا لا كرواسونس. لا كرواسونس هذه يسموها لا فاز اكسبونونسيال. لا فاز اكسبونونسيال هذا الاو ماكس يكون فيه عالي
معناتها لو تو دو ديفيزيون راح يكون اكثر من لو تو دو مورتاليتي. عندنا اون فاز واحده اخرى اللي نسموها لا فاز ستاسيونير. هاد لا فاز ستاسيونير راح يكون فيها لو تو دو مورتاليتي و لو تو دو ديفيزيون راح يكونوا متساويين. معناتها لي سيلول لو نومبر دي سيلول اللي يزيدوا نفس لو نومبر دو سيلول اللي يموتوا. معناتها راح تصرا اون ستابيليزاسيون نسموها لا فاز ستاسيونير. هنا لو ميليو في لا فاز اكسبونونسيال راح يكون ريش بلي نوتريمون، هنا راح يبدا يقل، وهنايا راح تبدا لنا لا سبورولاسيون. علاش؟ لخاطرش لو ميليو يبدا ينزاد فيه لي ديشي. معناتها البورسونتاج تاع لي ديشي في هذا الميليو راح يبدا يزيد، ولو ميليو راح يولي موان او موان فافورابل ا لا كرواسونس. راح يقلوا لي كاباسيتي تاع هذا الميليو، راح يولي فيه ايبويزمون، راح نقولوا ايبويزمون دو ميليو، معناتها ينقص لي كاباسيتي تاعو، اكومولاسيون دو ديشي توكسيك، لي ديشي توكسيك راح يبداو يزيدوا، والبي اش راح يولي ديفافورابل. علاش؟ لاخاطرش لي بكتيري الاولين كانوا يستهلكوا فيه. ومن بعد عندنا لا فاز دو ديكلان دي بكتيري نو سو ديفيز بلو. هنا لي بكتيري خلاص يبداو غير يموتوا. علاش؟ لو ميليو ولا خلاص بزاف ديفافورابل ولا بزاف لو ديشي، و البي اش راح يولي بزاف ديفافورابل. هنايا يولي لو تو دو مورتاليتي يولي اكثر من لو تو تاع ولا لو نومبر دو ديفيزيون. ومن بعد هنا سيغتان مومون واش راح تولي لا فاز تولي عندنا اون بتيت اوغمونطاسيون، تعاود تولي اوغمونطاسيون. علاش؟ نسموها لا فاز كريبتيك. علاش؟ هادوك لي بكتيري راح يتاقلموا مع هاد كيما نقولوا الميليو هذا اللي ولا ديفافورابل. واش يولوا يستعملوا هادوك اللي عايشين، يولوا يستعملوا لي ديشي، ولا يولوا يستعملوا كيما نقولوا يولوا يستعملوا البقايا تاع لي سيلول الاخرين اللي ماتوا. معناتها شغل يولوا دي سيلول لي بكتيري يولوا يتغذاو على لي بكتيري الاخرين. علاش؟ لاخاطرش ما لقاوش واش يديروا، ما لقاوش لي نوتريمون. لو سول موين تاعهم باش يعيشوا انهم يتغذاو على لي بكتيري الاخرين اللي ماتوا. سي بور سا نشوفوا اون بتيت اوغمونطاسيون باش تعاود تولي كيما كانت. هنايا عندنا ان اوتر فينومين ولا اون اوتر كورب، سي لا كاتريام كورب. حنا هادو رانا درنا pour le moment ماشي la quatrième courbe, هي la troisième courbe, mais c'est la quatrième étape تاع l'étude génétique تاع la croissance bactérienne. هاد le phénomène de dioxy, le phénomène de dioxy وشنو هو؟ c'est un phénomène واش يصرا فيه دو croissance. معناتها لو ميليو واش يكون فيه؟ لو ميليو يكون فيه زوج تاع لي سوبستانس. هاد لي سوبستانس تقدر لا بكتيري تستعملهم فاسيلمون. اما لا واش دير لا بكتيري ما توتيليزيهمش ضربه واحده باش تطول وهي عايشه. توتيليزي لا بروميير سوبستانس ومن بعد تصرا لها فاز دو لاتونس باش تتادابتا مع لو دوزيام لا دوزيام سوبستانس. من بعد الزيت تبدا تستهلك لا دوزيام سوبستانس ومن بعد تصرا لها stabilisation ولا la phase stationnaire. معناتها هنا لو فينومين كيقول لك شنو هو لو فينومين دو ديوكسي. معناتها تكون عندنا لا بكتيري دير دو كرواسونس. واش معناتها؟ تقدر هنا تكون عندنا اون فاز لاتونس راهي تتادابتا مع لا بروميير سوبستانس، ومن بعدك اوتيليزاسيون هذه واحد utilisation تاع la première substance ومن بعد adaptation à la deuxième substance بعد utilisation de la deuxième substance ومن بعد هنا تصرى لها لا فاز ستاسيونير. هاد لا كورب كي تصيبوها هكا نسموها لا كورب دو ديوكسي ولا لو فينومين ولا لا كورب كي بريزونت لو فينومين دو ديوكسي. معناتها دي زوج عفايس، معناتها لو فينومين دادابتاسيون ولا دوتيليزاسيون تاع لا بكتيري
تutiliser deux substances données باش تطول في لا كرواسونس. ما تutiliزيهمش ضربه واحده وتقعد غير في اون فاز صغيره، تutiliزيهم تقسمهم على زوج باش تطول في لا كرواسونس. دوك هنا واش عندنا فاكتور انفلوون لا كرواسونس. معناتها شنو هما لي فاكتور لي كابابل ياثروا لنا على لا كرواسونس دون بكتيري ولا لا كرواسونس دون سيلول. عندنا سي تو افي نورمال لا تمبيراتور راح تاثر على لا كرواسونس، لازم تكون تمبيراتور مليحه لهذيك لا بكتيري. عندنا لي تيب تاع لي تمبيراتور واش تكون عندنا ايبر، نبدا بالكبيره حتى الصغيره. عندنا ايبر ثيرموفيل معناتها هذه بزاف سخونه على لا بكتيري، عندنا من 70% حتى ل 110%. عندنا ثيرموفيل من 45% حتى 65%. عندنا ميزوفيل من 20 باردون ماشي 45% 45 دوغري حتى 65 دوغري. الميزوفيل من 20 دوغري حتى 40 دوغري. وعندنا بسيكروفيل من 0 نهار تولي 0 دوغري معناتها بسيكروفيل. وعندنا ثاني لو دوزيام فاكتور اللي هي السبسترا. Substrat, elle dépend de la nature de le substrat هذيك et la concentration d'un facteur limitant. Le facteur limitant هو le facteur ou la substance اللي تكون في الميليو وتخلص هي الاولى. هذاك هو لو فاكتور ليميتون، تحتاجها بزاف لا بكتيري غير تخلص تستوبي لنا كامل لا كرواسونس ميم ويكون الميليو مازالو فافورابل. مي لا بكتيري تحتاج هاد لا سوبستانس اما لا ما تكملش لا كرواسونس ديالها. شوفوا هنايا عندنا لو نومبر دو بكتيري على عندنا لو نومبر دو بكتيري مع لو طون. شوفوا هنا نهار تكون يكون لا تمبيراتور تكون ثيرموفيل. هاي شوفوا لا بكتيري كيفاش تصرالها لا ديفيزيون. نهار تكون ميزوفيل هاوليك لا كورب دوزيام. ونهار تكون بسيكوفيل شوفوا لا كورب كيفاش تكون. هنا لا تمبيراتور راح تكون اوبتيمال معناتها تكون انفيرون 65 دوغري. هنا راح تكون بين 20 و 40 دوغري وهنا راح تكون 0 دوغري. Bon, c'est la fin. Si vous avez aimé la vidéo, n'oubliez pas de la liker et partager avec vos amis. Et salam.